انا من البادية ويتيمه لا حنين لا رحيم، بغيت اللي فهمني ويسقيني مرة مرة ونتهلا فيه مزيان. انا جاي دابا. فاش كتكون ناعس وكيجيك الملل. ترى جاتك اخويا الدودة الليلية. نوض على سلامتك ما يدار. انا نخرج مع كل شيء الا دارنا. انا دارنا عندهم واحد الخرجه في شكل، خرجه مشوهة. واش كاين شي واحد خارج للطبيعة؟ بغينا نخرج للطبيعة بحالنا بحال الناس، غاديين بحصيره بموانط بمخاد. واش هادي حنا غاديين مخيمن، غاديين ببو. واش ان هاد السيد اخويا معلق هنا، راه حنا جينا كنتساعدوا معاه، لا بغى يهبط. واش تيتو وباقيين باغيين كاس تيتو. واهبط اخويا هبط. واش عالم الله تعالى. محمد عمر زايد الفاني دي وتاعي نتايد انظرنا امريكا اذا وتايد. انتبه كثيرا، فقد يكون هذا القط الذي في بيتك شيطان وأنت لا تدري. خرج اخويا في حالك، انا بلا بشرع معاك. الصراحة هذاك مول الدار حن فيا وحق الله، واول مرة شي مول الدار كيحن فيا. تصور ضربت 10 ايام واش فهمتي، ورد ليا 1000 درهم ديالي وحق الله. تيقناك ردها لك هكاك زعما ما دار والو. صافي قال لي انا كنقدر الظروف ديالك وردها ليا. اودي شنو نقول لك، الخبار في راسك. السلام عليكم. عليكم اخوان، احنا شادين طريق ان شاء الله تدري حتى جو يرجي لك. غادي يوريك لي. غيسوق بالدعاء. البوله راه شاده، شاد البوله، الله يسخر. جا عندي واحد سكران وانا مع الدين مو مالو، جا عندي قاصدني فك الباب. حبيبه. هذا الا ما كنتيش خويا هكا. ناري عليك مامر. اللحية واش راك دير؟ اللحية واش راك دير؟ هبلونا هادو مرضونا هادو. وانت باقي غدا عندك تما بوطونات قدام تما، حق رب العالمين معاك. اللحية صوب اكو تشوفوا قال لك طارق راه فارغ. غادي نديرو غلطه ما نتعاتق معاكم هاد النهار. راه شوف تحية لوجده سكر اخويا، كلشي على طريق العالمية. شوف اليوم منربط هو هنا. الله اكبر. مال هادي عاوتاني؟ اختي فاطمة اري ديك البال اريها. في هذه اللحظات كما كتشوفوا هي الارسنال كتحتفل بالمرور ديالها للنهائي. الاتلتيكو بقات فيا الصراحة، ماشي بقات فيا الاتلتيكو، بقى فيا ديغو سيميوني. عرفتي علاش؟ شحال من عام هو تيتعذب على هذه العصبة وما كيديهاش. صراحة تيخصو شوية لعابه، صراحة خاصو شوية اللعابه، اللعابه اللي عنده ماشي ديال النهاية ديال العصبة. وفي حالة ما قعدت اهلو النهاية راه ما غيديو والو. تحياتي لكم. طالع زهواني من صغره. والله لا صوت ناموسه نيشان. المشكلة هي يكونوا عندك جوج ناموسات في الدار. كون غتزادينا ايامات الجاهلية وحق الله، ما كانت لا قرايه لا خدمة لا فياق بكري، ما كانت تابعك حتى حاجة في حياتك. كنتي الا كان عندك غا بغل راك قايد، الا كان عندك بغل شحال هادي بحال عندك البرابيس، تكابع على بغلك والدور وتكتب في القصائد تغزل بالجاريات. ولكن انا كنت زادي ديك الوقت غالبا كنت غنكون شي عبد زهري، وانا عارفه عبد في البيض، كانوا غيكونوا ديك الساعة العبيد بيضين، عاطيني نشاشه وكنش على مولاي ديك النشاشه كنش عليه، هو واحد المشويطه مرة مرة كيشبرها معايا الشيط. تيبغي يسرح يديه مولاي مولاي مولاي. الو الو، فين؟ ça va عليك؟ ça va الحمد لله. هي ان شاء الله اليوم غادي نشوفك ان شاء الله. الصراحة راه كنتسنى هاد النهار بفارغ الصبر، باغي نشوفك، راه كنسمع صوتك. ياك؟ وان شاء الله غادي تشوفني، ومني غتشوفني قلبك غيوقف. قلبي غيوقف؟ سمحي لي يا اختي، صحتي هي الاولى. والله الا صحتي هي الاولى. لا وليدي، فاش كتسلف صاحبك وكيضربها لك بنكره، واحد 1000 درهم مسلفها لك باقي عاقل عليها ولا حتى هي باغي تبلعها؟ 1000 درهم سي سليمان، اش من 1000 درهم؟ 1000 درهم سلفتها لك الشهر اللي فات، قلتي لي غترجعها هذا الشهر، واش باغي تنسيني فيها؟ انت اش كتهترف السي سليمان؟ اش كتهترف؟ اش من فلوس عاطيني؟ والله لا كيضربها لك بنكره بالله. انا من البادية ويتيمه لحني الله رحيم، بغيت اللي يفهمني ويسقيني مرة مرة ونتهلا فيه مزيان. انا جاي دابا. الزواج ديال العائلة، الا عندك الفلوس ايوا خيرنا ما يديه غيرنا. لا لا والله الا ديالنا، لا لا بنتي ديالكم غتاخذوها واللي ديالكم ديوه. كنتي حازق. لا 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 لا، اصلا قال لك اللي تتزوج من العائلة كيخرجوا ولادو معوقين، وبعد من دمك لا يطليك. والله ما كذبتي بالله. وانتم انا محتاجه شي وليد غنديرو بحال ولدي، حيت ما ولدتش، هذه اول حاجة. غنعملو بحال ولدي وغنتهلا فيه، نبقى ندوش له وهو يتسخر لي، وفي نفس الوقت نسافروا ونعيشوا الحياة. المهم غنعملو بحال ولدي بحال راجلي، نبقى ندوش له، نصاوب له، نقادد له، ندير له ديري ليه المساج ونتهلا فيه. سعدات اللي غيتزوج بيا قسما بالله. هكاك. الفقيه قال لي هكاك. انا هذا ما تنشبهليش، عيقتو عليا ما تنشبهليش. لا لا كاين الشبه، والله لا كاين الشبه. دخلنا عليكم بالله، واش النواظر اللي عنده هما اللي عندي انايا؟ واش النواظر اللي عنده هما اللي عندي انايا؟ وراه عنده ركبات هنا، عنده دري صغير، دري صغير عنده التربيات. انا راه ما عندي لا تربيه لا والو، هادشي عندي حدو قدو. ها نجي في واحد شوية عندنا نشدو نقتلو. انا راه ما عنديش ديك القضية ديال ما نعرفش المستوى ديالك ولاش، عندي السانسور اللي هبطني حتى لعندك وندمغك ونسلخك ونعطيك علاش كدور وعلاش كتقلب، ونعاود نركب في السانسور ونعاود نطلع المستوى ديالي ونخليك انت في الدص. زطمت يا ودي بركة وراكب جغرت. زطمت وعقنا بك راكب زروط. والله الا سبيطه الحماق وحق الله. طلع قولوا لي واش هذا ديسك هذا ولا شنو؟ اللي مخرج هاد الديسك انا بغيت ليه انفط في القزيبه. كندوي على هذاك اللي في عمره ما بين 27 عام حتى 32 عام وباقي ما تزوجتش، اش كتسنى باش حسن منك هادوك اللي كاينين دابا في محكمة الأسرة؟ باش حسن منك سير تزوج اصاحبي، عادي، لابد ما غتخاصم. هذه سنة الحياة. كل بيد في قاعد الزيت، لابد ما غتخاصم انت وياه، لابد ما غيجي واحد النهار وغتجمع حوايجها وغتمشي لدارهم وانت ما داير ليها والو، وغتسناك باش تجي لدارهم وتطلبها قدام امها وباها. كاينه والله حتى كاينه. نتمنى الرسالة تكون وصلت، وتحياتي لبنات الناس. المهم الخوت فيديو سهل، ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش واحد like فيديو وتسناو الجديد، ولا كنتو مازال باغي تفرجوا وركوا على هذا الفيديو هذا، ونشوفكم فيديو جاي. السلام عليكم.